السلام عليكم متابعينا الكرام، تحياتنا لحضرتكم. كما عودناكم على الموديلات الجديدة والحصرية يوميا، جهز عندنا اليوم موديل سميناه موديل الملكة، مختلف عن الموديلات المنشورة حاليا، يكون بهذا الشكل وبالعمل وبالقياسات مختلف وبالسعر أيضا. يكون 6 أبواب ملحق، ارتفاع الكنتور 2.60 متر، عرض الكنتور 3 أمتار و20 سنتيم، الزاوية تكون بارتفاع الكنتور، يكون بهذا الشكل. الداخل رفوف عدد 2، الداخل يكون صار صناعة زبرة 3 ملم. هنا رف وتعلاقة بوري، القاعدة بلوك.